من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض وما بينهما ورب العرش العظيم. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض وما بينهما ورب العرش العظيم. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض وما بينهما ورب العرش العظيم. يا كريم يا رقيب يا مجيب يا مقتدر ويسر لي أمري وأفوض أمري إلى الله. إياك نعبد وإياك نستعين. يا كريم يا رقيب يا مجيب يا مقتدر
ويسر لي أمري وأفوض أمري إلى الله. إياك نعبد وإياك نستعين. يا كريم يا رقيب يا مجيب يا مقتدر ويسر لي أمري وأفوض أمري إلى الله. إياك نعبد وإياك نستعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا